يلا، السلام عليكم متابعين. غرفة نوم من الجمال والترتيب والنزاكة. جرباية تجي مترين بمترين، تحت جرباية كامل تفصل. شوف الجمال، الراس الناصي مالتها بشكل كلش حلو. نظافة الدوشمة 1 على 1، ما بيها اي نقص ان شاء الله. هذا الكومود الاول، الكومود الثاني نفس الترتيب، نفس ال design، نفس النزاكة. ميز مرايته بشكل كلش حلو، خشب كويتي اصلي طبعا، بلوك درجة اولى. الغرفة مصبوغة صبغة جديد، تجي وياها زاوية اضافية، فرار من هنا، جام مراية، الجهة الثانية تجي رفوف تصفيط. شوفون جمالية الكنتور مالته، 8 باب 4 متر، 8 باب 4 متر، إذا كاملات ما بيهن أي نقص إن شاء الله. خدمة توصيل جميع المحافظات. تشوفون نظافة الداخل. هاي من هنا تجي رفوف تصفيط، قاصة إضافية تجي وياها طبعا. يلا، السلام عليكم متابعينا. غرفة نوم من الجمال والترتيب والنزاكة. جرباية تجي مترين بمترين، تاخذ جرباية كامل تفصل. طبعا الجمال مال راس الناس مالتها شكل حلو. دوشمة تجي جلد. هذا الكومود الأول، الكومود الثاني نفس الترتيب، نفس ال design، نفس النزاكة. شوفون جمالية الميز مراية فد شكل حلو، نازك مرتب، خشب كويت أصلي طبعا، بلوك درجة أولى. الغرفة مصبوغة صبغة جديد، يجي وياهم ملحق إضافي، فد شكل حلو، نازك مرتب. كنتورها 6 باب 3 متر، 6 باب 3 متر، إداته كاملات وفاطة كاملات، ما بيها نقص إن شاء الله. خدمة توصيل جميع المحافظات، احنا بالخدمة وتدللون. شوفوا النظافة الداخل. هاي من هنا تجي رفوف تصفيط، هاي من هنا تجي تعليق مال ملابس، هاي تعليق مال ملابس، والأطراف تجي رفوف. يلا، السلام عليكم متابعينا. غرفة نوم شبابية من الجمال والترتيب والنزاكة. تجي سريرين في شكل حلو، نازك مرتب، نفس ال design، نفس الترتيب، نفس النزاكة. كومود يجي وياها، نظام الكومود واحد، في شكل حلو، نازك مرتب. ميز مرايته شكل حلو، خشب كويت أصلي طبعا. غرفة مصبوغة صبغ البلاد الأصلي، عفوا، غرفة مصبوغة صبغة جديد. كنتورها 6 باب حرف L، 6 باب حرف L، يداته كاملات وفاته كاملات، ما بيه نقص ان شاء الله. خدمة توصيل جميع المحافظات. تشوفون الجمال، خشب كويت اصلي، غرفة مصبوغة صبغة جديد، خدمة توصيل جميع المحافظات. تشوفون نظافة الداخل. هاي من هنا تجي تعليق مال ملابس، هاي من هنا تجي رفوف تصفيط، هاي الجمال مالته. يلا، السلام عليكم متابعينا. غرفة نوم شبابية تجي 6 باب طابقين، في الشكل حلو، نازك مرتب، يداته كاملات وفاته كاملات، ما بيه نقص ان شاء الله. بالطرف هاي من هنا تجي جام مراية. شلون ترتيب هذا الباب؟ بعدنا ما شادينها. يجي وياها ثلاث أسرة، هذا الأول، هذا الثاني، وهذا الثالث، نفس الترتيب، نفس القياس، نفس ال design. خشب كويت أصلي طبعا، بلوك درجة أولى. الغرفة مصبوغة صبغة جديد. نظامها يجي وياها كومودين. هذا الكومود الأول طبعا ينسد المجرات، ما بيهن أي شيء طبيعي. هذا المجر الثاني في شكل حلو، نازك مرتب، ميزة مرايته نفس ال design مال الغرفة، يداته كاملات، بعدنا ما شادين. وهذا الإطار مال الميز مراية. حياكم الله، أهلا وسهلا.